بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل عام وانتم بخير يا رب، وسعادة وصحة، ودايما متجمعين في الخير وفي الحب. احنا النهاردة كنا ما شاء الله متجمعين عند اخويا، ربنا يبارك في عمره هو وزوجته ويبارك له في اولاده يا رب، ويرضى عنهم ويراضيهم جميعا. وعملنا جلاش اول حاجة اهو. بدأنا عملنا جلاش باللحمة وجلاش بالجبنة. طبعا في ناس بتحب ده وفي ناس بتحب ده، وفي ناس بتحب الاتنين. انتوا بتحبوا انهي اكتر؟ جلاش اللي باللحمة المفرومة ولا الجلاش اللي بالجبنة؟ ولو في اي اضافة تانية بتضيفوها غير اللي احنا بنحطها دي، ممكن تكتبوها لنا في الكومنتات عشان كلنا نستفيد من بعض. طب احنا بنحط بين كل ورقتين ندهن سمنة، ونرجع نحط تاني ورقتين وندهن سمنة، وفي النص تقريبا الكمية بنحط الخلطة بتاعتنا سواء لحمة او جبنة، ونرجع تاني نكمل بقية الجلاش بتاعنا. طبعا الجلاش ده بعد ما بيخش الفرن وبيطلع عايز يتاكل سخن يا جماعة، يعني ما ينفعش نحطه ونسيبه يبرد وبعد كده نرجع نقدمه. نحاول نعمله يعني قبل ميعاد الاكل مباشرة. طبعا بعد ما بنخلص بنجيب الصينية ونقطعها عشان خاطر تبقى سهلة في التقطيع، بعد كده ما تتكسرش مننا بعد ما تستوي. بعد ما بنقطعها بنصب عليها الخليط بتاعنا، اللي هو احنا بنحط يعني ايه، جبنة لا سوري بنحط لبن وشوربة ورشة ملح ورشة فلفل وبضاية، ويتربوا كده مع بعض، يتسقي بيه الصينية ويخش الفرن على طول على الرف اللي في النص، النار من تحت لحد ما يستوي ويقب كده ويبقى شكله جميل ويقرمش، ونبتدي نولع على الشواية سنة من فوق ياخد لون ذهبي جميل. احنا هنا طبعا بعد ما قطعنا هندهن السمنة على الوش برضو عشان يتحمر كويس، وبعدين زي ما قلت لكم نصب الخليط بتاعنا زي ما اتفقنا بقى. قولولي انتوا بتحبوا انهي طعم جلاش اكتر، ولو في حاجة بتضيفوها يا ريت تقولها لنا نستفيد برضو من بعض. طبعا اليوم كان بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. احنا يعني هتلاحظوا ان مش واحدة بس اللي بتشتغل، احنا كذا حد بيشتغل. بس ده طبعا يعني ايه، مرات اخويا تشتغل شوية بنتها تعيط تطلع تسكت، انا اشتغل شوية مش عارفة اقف استريح شوية، اختي تشتغل شوية تطلع تعمل ايه، تسكت الولاد ولا ايه. ربنا يا رب يديم الخير يا رب، ويهدي الولاد جميعا ويهدينا. هنا بقى كان جلاش عملناه وسقيناه كده بالمعلقة علشان عسل وما يبقاش تقيل. يعني كفاية حلويات كده بصراحة، من أول رمضان الواحد تعب من كتر السكر اللي بياكله. والطريقة دي جميلة برضو أحلى من الطريقة العادية. هنا عملنا صينية الكنافة، صينية قصدي البسبوسة، حطينا على نصها سوداني والنص التاني لأ عشان فيه مبيحبش عليها حاجة. هنا بصوا الخلطة بتاعت الجلاش اهي. انا كنت وريتكم البسبوسه عشان هي طلعت هي والجلاش من الفرن فكنا سقيناهم ووريتها لكم. هنا بقى بنرجع نكمل الخليط اللي هنحطه على الجلاش ونسقي بيه صينيه الجلاش وندخلها الفرن على طول زي ما قلنا على الرف اللي في النص والنار من تحت لحد ما تستوي. طبعا انتوا اساتذه، انا مش محتاجه اقول لكم الكلام ده كله، احنا بس بنشارك يوم جميل كده مع بعض نحتفظ بيه سوا. بصوا احنا عمالين نقيس في الصينيه، يعني انا اقول لمرات اخويا انت الصينيه دي صغيره، تقولي لا حلوه، طب نشوف المقاس، طب انتي صينيتك اكبر من صينيتي بسنتي ازاي، الاتنين نفس الشركة. تقريبا هروح اتخانق مع الراجل، يعني اللي هو بعد ما شاء الله يعني كتير، يعني ما شاء الله زواج وكده الاقي صينيتي ناقصة سنتي، السنتي ده راح فين انا مش عارف. هنا بقى اختي كانت بتخرط الخضار اللي هنحطه في الجلاش اللي بالجبنة. طبعا الجلاش اللي بالجبنة نحط جبنة رومي، وممكن تزودي جبنة كريمي، ما عندكيش جبنة كريمي مفيش اي مشكلة ما تحطيش، ممكن تحطي جبنة مثلثات مفيش مثلثات عادي، حطي يا ستي جبنة رومي وخلاص. اقولك جبنة فلاحي قريش، بس اللي هي بتبقى فيها خير كده ويبقى طعمها جميل، بتبقى برضو حلوة خالص في وسط الجلاش. بس لو ما الولاد ما بيحبوهاش في وسط الجلاش بلاش منها احسن، خلينا في الجبنة المضمونة، مش كل يوم هنعمل لهم جلاش. خرطنا الفلفل بتاعنا وهنخرط الطماطم، انا بكسر هنا ليمونه للسلطه يا جماعه، ما تركزوش. هنا هنخرط الطماطم، السكينه كانت يعني ايه حلوه، يعني بارده كده شويه فغلبتنا بصراحه. خرطنا الفلفل والطماطم، وهنا بصوا الجلاش بقى، يعني بعد ما حطينا الطبقات طبعا عارفين الطبقات وبعضها، هندهن جبنه كريمي كده، اي نوع جبنه كريمي عندك، بيدي طراوه كده في الجلاش وبيدي طعم مميز، بس يعني عارفين عايز يتاكل في هدوء، يعني نداء لأم معاذ،
لو سمحتي عايزين صينية جلاش زي دي تاني بالجبنة وناكلها لوحدنا والعيال يكونوا تحت عند تيتا، علشان انا ما حسيتش بطعم الجبنة، عشان عمالة ملبوخة في ده وفي ده بقطم بسرعة. الطقم جميل وحلو بس فين الطعم اللي انا نفسي اشوفه؟ مش لاقيه. هنحط هنا بقى الفلفل والطماطم، وهنرش الزيتون برضو، وهنرش الجبنة الرومي، ونبتدي نكمل بقية الطبقات بتاعتنا ونحط نسقيها ونحطها في الفرن. طبعا اللي مش عارفة التصوير راح فين، بس يعني انتوا كملوا كده، في جبنة رومي اتحطت تاني يا بنات. هنا احنا جبنا الفراخ كنا سلقينها عشان ناخد منها شوربة، عشان الرز والملوخية والحاجات اللي كانت محتاجة شوربة. هندهنها بقى كفر كده من على الوش، يعني لحوسوها جامد، ما تبخلوش عليها عشان الطعم يدخل فيها وتتحمر كويس. الخلطة دي عبارة عن كاتشب أو مفيش كاتشب، شوية صلصة، شوية توابل بقى بتاعتك عليها، وشوية زيت، وتحطيها على الوش وتحطيها في الفرن على طول. هنا الجلاش بسم الله ما شاء الله لما طلع بقى، يعني بصي اللهم إننا كنا صايمين والله بجد. طعمه لا سوري وكنا صايمين، ريحته بسم الله ما شاء الله كانت جميلة، وكان قابب كده وكان رائع بجد. ده جلاش باللحمة. أنا عرفت ازاي ان هو صينية جلاش باللحمة، هتشوفوا دلوقتي ايه الفرق بين الصينيتين. ركزوا كده معايا في شكل الصورة دي، ده جلاش باللحم. هيطلع بعد كده الجلاش اللي بالجبنة. احنا هنخرطها عشان تبقى جاهزة ان احنا نحط في الاطباق، لان خلاص المغرب كان على اذان. احنا بنعيد على التخريطة، بصوا اتخرطت بسرعة وبسهولة عشان احنا بنعيد. هنا الفراخ كانت بسم الله ما شاء الله خدت برضو لون معانا جميل كده وتحميرة حلوة. ناخد بالنا عشان الفرن لما بيسخن بيشعوط الحاجة يا بنات، يعني اللي تكون بتعمل اكل ومشغله الفرن باستمرار تركز مع الفرن كويس. الفراخ بعد ما خلصت وطلعت هنحطها على جنب برضو، ونبتدي بقى نجهز في الملوخية بتاعتنا. بصوا الملوخية استوت خلاص، ما بسيبهاش لما بتغلي عشان ما تسقطش مني وتبوظ. طش عليها طشة التومة بتاعتنا ما شاء الله، بحتة سمنة بلدي كده او حتة ليا حتة دهنة، بصوا الموجود بتبقى جميلة وتحفة. يعني كانت الملوخية بسم الله ما شاء الله حاجة كده رائعة. بصوا الخضار بتاعها، يعني ألف هنا للي هياكل اوعى اوعى ايوه بصوا يعني انا احب الملوخية دي طبعا قلبتها كده كام تقليبة علشان خاطر التومة والطشة الجميلة دي تخش فيها كلها وتبقى حلوة. وهنبتدي بقى نجيب العصير ونصب العصير علشان خاطر المغرب على أذان. من كل سنة وانتم طيبين. احنا كنا عاملين بلح، يعني العصير ده اللي بعد الفطار، لكن قبل الفطار كنا عاملين طبعا بلح بلينه كده في لبن او في ميه. البلح بصوا يعني تحاولوا تعملوه من العصر علشان يطرى معاكم، لان احنا مش بنبله في ميه سخنه، ميه بارده عاديه من الحنفيه. بنكسره ونغسله كويس ويتبل في ميه ويتساب لحد المغرب يتحلى، ونحطه كده في الكوبايات. احنا كناش حاطين عليه لبن عشان قلنا لو في حد مش عايز لبن هنزود في الكوبايات. طبعا هنجيب دلوقتي اللبن وهنصبه. المهم ان احنا في الاخر برضو يعني بعد ما نصب نص الكوبايات بلبن هنلاقي ان الكل هيقولك لا ده اعمله كله بلبن، فهنجيب تاني شوية لبن ونصبهم في بقية الكوبايات عشان يبقى كله بلح بلبن. بصي اصلا البلح ابو لبن ده اكتر حاجة بتميز رمضان، يعني بحس رمضان من غير بلح بلبن مش رمضان. هنا بقى هنصب نغرف السلطة بتاعتنا في الاطباق. يعني بصوا احنا بنحاول ان قبل الفطار كده بربع ساعة كل الحاجات الصغيرة اللي بتاخد وقت دي نعملها، نجهز المخلل نجهز السلطة نجهز العصير. بصوا زي ما قلت لكم رجعت تاني اهو اكمل بقية الكوبايات لبن. نحط المعالق عشان خاطر تبقى جاهزة على طول. هنيجي بقى هنا مع بعض، ده الجلاش اللي بالجبنة. خدتوا بالكم من الفرق بين الصينيتين؟ اقول لكم انا ايه الفرق. احنا ميزناهم بصراحة، يعني الصواني كانت شبه بعضها، لان الجلاش اللي بالجبنة رشينا من على الوش سمسم وحبة البركة. صدقوني خلت الطعم في حتة تانية خالص، طعمها كان خطير، وطعم السمسم وحبة البركة كده وانتي بتقطمي في بقك وبتاكليه رائع ما شاء الله، مع الجبنة الرومي والإضافات اللي احنا حاطينها من جوه. هنا احنا هنخرط الصينية وهنقدمها في الطبق، وكل سنة وانتم طيبين ودايما متجمعين يا رب، ورمضان كريم.